بن حود بن حماسة بن سليمان بن أوس بن بوز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد المناف بن حسين بن كلاب بن مرة بن كعب بن نبيل بن غالب بن فهد بن مالك بن نذر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن حياد بن نجر بن نزار بن معاذ بن عدنان بن سمرة بن حود بن حميد